هلو أصدقاء، شلونكم؟ شنو رأيكم بال new look مالتي؟ ترى الميك اب فشي يعني. هلو سنبنب، شلونكم؟ اخباركم؟ هواية ناس يدخلوا لي يقولوا لي ليش مختفية وما تنزلين سنابات؟ هواية موجودة بس اكون مرات مشغولة. احب اقول لكم ماما قلقتيني بالباب، ما احب اقول اي شيء. احبكم هواية وهم ما عندي شيء اقوله. اذا انتم عندكم شيء قولوه، انا ما عندي شيء اقوله. هلو سناب، صباحو. هذا الشغل شغل بيتي مال بيت مو مال صالون، حبيته حلو. حسيت رجلي بعد سويتها، عجبتني الفكرة، حسيت حلوة. صباح سناب. هذا الطلي ذبحناه نذر للإمام الحسين عليه السلام، وباكر الطبخ. أحب أقول لكم ماما قلقتيني بالباب، ما أحب أقول أي شيء. أحبكم هواية وهم ما عندي شيء أقوله. إذا أنتم عندكم شيء قولوا. هلو سنبنب، شلونكم؟ اخباركم؟ هواية ناس يدخلوا لي يقولوا لي ليش مختفية وما تنزلين سنابات؟ هواية موجودة بس اكون مرات مشغولة. هلو سناب، شلونكم؟ شنو رأيكم بال new look مالتي؟ ترى الميك اب فشي يعني. أنا ما عندي شي أقوله. هلو سناب، صباحو.